بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم، لاباس. راح نشارككم معايا الطريقة تاع تفصيل تاع تدوير سروال جين للطابليه تاع الشغل هكذا. ان شاء الله هذا مشروع راهو داير حاله في sociaux، راهو داير حاله في les réseaux sociaux. ان شاء الله نكون في المستوى ونعجبكم وتعجبكم الطريقة وتعملوها كيما انا وتبعتولي. Bon، انا حكمت السروال، سروال jean، n'importe سروال، جبت الميترا، قصت بالفوق لتحت 22 سنتيمتر، 22 سنتيمتر، 22، ودرت ب la craie هكذا، ونروح نقطع غير جهة تاع القدام تاع السروال وين كاين les poches، غير جهة القدام. Voilà، نقطعو غير جهة تاع القدام. هاوليك بعد ما قطعناه كيما راكم تشوفوا، دوكا نروحو نطلعو ب6 سنتيمتر ونديرو هذيك الدائرة، نصف الدائرة نديرو هكذا على زوج، ونديرو الدائرة تاعنا باش الطابليه تاعنا نسحقوها حنايا، نحتاجوها مدورة. Voilà، هنايا رانا قطعناها مدورة كيما راكم تشوفوا، هاي ليك مدورة. Bon، نروحو نحسبو le tour، نحسبو كاع يتك le tour تاع الطابليه كاع. Voilà، لقيت 87، ونديرو ال double باش نديرو les plis، باش نديرو كيما الطابليه اللي فاتت، باش نديرو لها الستيفات les plis. دركا نروحو voilà، نروحو السروال الجهة التحتانيه كيما راكم تشوفوا، نقطعو على زوج، ونروحو نجيب هدايا. Bon، نروحو نجيبو طرف فيه 20 على 23، 23 في العرض والطول، ولا جهة الجانب اليمنى واليسرى درت القوس الصغير 22 سنتيمتر، درت القوس، وجبت الجيوبه تاع السروال ولصقتهم. طريقه سهلة وتخيطوها كيما راكم تشوفوا. دركا هاوليك، دوك نروح نجيبو القماش. هاوليك درت العرض 10، نروحو نطويو هكذا سنتيمتر وبعد 1 ça fait 2، يبقاو 8 سنتيمتر. نروحو نخيطوه في الماشينه. هاوليك نخيطوه ونبلاصيوه كيما الطابليه اللي فاتت. هاوليك باش ما يجيكمش فيديو. وجبت les strass، هاوليك les strass هاوليك، ولصقتهم بال pistolet. ودوك الجهة الفوقانيه وين كاين 22 نروح ندير لها le pli الفوقاني، ودرت لها الحزام وراهي واجدة سهلة، يعني حاجة. ان شاء الله الطابليه عجبتكم، ما تنساوش ديروا لي like وديروا لي اشتراك وضغط على جرس التنبيه ليصلكم كل جديد. دمتم في رعاية الله، مع السلامة.